الرحمن الرحيم. نتقدم بالشكر الجزيل إلى كل الأخوة والأخوات الذين ساهموا معنا في بناء هذا الدار، بيت أبو منصور العائلة المتعففة، إن شاء الله في ميزان حسناتهم، ونشكرهم جزيل الشكر. من زغر وحبيتك، ساكن قلبي لقيتك، يا الماكو بحنيتك، يا الحسن بعد روحي، إيه يا الحسن، يا العايش بعيون وروحي، قل شلون انساك؟ صار اسمك بلسم لجروحي، ما اعيش بلياك، ما اعيش. اي العايش بعيون وروحي، قل شلون انساك؟ صار هاي حملتنا بناء دار أبو منصور، صار لنا تقريبا 8 اشهر، 8 اشهر. اللي شارك ويانا بالبناء، اللي شارك ويانا عمال البناء، اللي دعمنا بالاموال، اصحاب السيارات، كل الاخوه اللي شاركوا ويانا طبعا ما قصروا. واللي اعاقنا بيت ابو منصور اللي اكثر شيء، مثل ما تعرفون، ارض زراعيه، يعني من تمطر الدنيا نتاخر لنا 15 يوم، 20 يوم بين ما تنشف الارض، يعني هذا اكثر شيء اعاقنا. والاخوه طبعا الحيره فزعت فزعه صدق فزعه يعني، وجزاهم الله خير. اسمك بلسم لجروحي، ما اعيش بلياك. ايه ما شفتك بعيوني وعايش، ما شفتك بعيوني بعد روحي، ما شفتك بعد. ايه قصة حب وياك، قصة. إيه الله رزقني محبتك يا اجمل الوادم، اعلى يا اجمل الوادم. أتقدم بالشكر الجزيل لفريق شباب الحيرة التطوعي على هذا الإنجاز الرائع وهذا العمل المبارك، ونحن في شهر الله عز وجل، شهر الضيافة وشهر العطاء وشهر الخير والبركة. وأفضل ما يقدمه الإنسان في هذا الشهر هو مد يد العون إلى الآخرين، خصوصا العوائل المعوزة المحتاجة. فجزاكم الله خير الجزاء على هذا العمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيد في عطاءاتكم ونشاطاتكم وتقديمكم، باعتبار هاي المشاريع يحبها الله سبحانه وتعالى ويحبها النبي وأهل البيت، وكل إنسان طيب يتمنى أن يشارك في هيك مشاريع.